كوكو، عيدكم مبارك يا رب، سنين دايمة يا رب، وإن شاء الله يا رب ديما مجموعين مع عائلاتكم وفرحانين. نبداو ال vlog العيد اليوم بالماسك اللي عملته، اللي أنا مكتشفته عن جديد، اللي هو قهوة شاي وماء عرق السوس. حطيت عرق السوس وحطيت معاه ماء مغلي واستنيته حتى اللي يتفاعل، ومن بعد حركت به الماسك وباش نحطه على وجهي مدة نصف ساعة. أنا خليته نصف ساعة. بصراحة أنا نحب الماسكوات الطبيعية، الماسكات الطبيعية تفرهدني، تخليني نكتشف كل مرة حاجة جديدة نعملها ونشيخ عليهم. هوني قاعدة نابليكي في الماسك على وجهي، ومن بعد باش نخليه يرتاح نصف ساعة. النشا معروف اللي هو يبيض، عرق السوس، نجمو ندخلو نقراو اللي هو يحارب الكلف والتصبغات، والقهوة تعاون في التقشير. وبالطبيعة نستعمل هوني ال papier، نحط ال papier كيف من هكاكا باش من بعد يشيح نحيه، يساعد في التقشير هكايا، تحس من بعد وجهك on dirait bébé، bébé، بشرة bébé. الحقيقة قعدت نحط في الأوراق، في الأوراق، من بعد حسيت روحي كيف من المومياء. تفاجأت بشكلي من بعد. هوني نحيته من بعد ما شاح كيف من هكاكا. بعد ما عملت الماسك قلت يا ريتني عملت هكا كعب عظم هكايا باش راهو زادت أكثر، وراهو حتى كي يشيح يعطي تفاعل أكثر. أما ما يسالش، أنا عجبني الحقيقة، حبيت. بشرتي دهنية donc حسيتها هكايا محلاها. لهنا شريت كعبة فريز للعيد نغسل فيهم الفريز توا وقته، وعملت بسكوي. كان تحبوا الوصفة قولولي في الكومنتات ونشاركها معاكم. وقصيت سلاطة وعملت فريت زادة، ناي فرحنا بالعيد. هاكا الفريت قاعد يطيب، ان شاء الله يتعدى زاد انتوما، ان شاء الله تعدى عيدكم محلاه. هذه يا علوش يا علوش يا علوشي، هذه نهايته. يا حسرة كي كنا صغار. وهوني اللمة مع العائلة، ربي يفضلهم، ان شاء الله ديما مجموعين في الخير يا رب، وان شاء الله عائلتنا ديما تكبر في الخير يا رب، وانتوما زادة. هوني نشويو في اللحم، ومن بعد عملت ménage تسيقة باهية للدار، ومن بعد باش ندخل للكوجينة نعاون ماما. أنا ما نغسلش الدوارة، أما نعاون نخيط ونعمل وننظف ونغسل، أما نغسل الراس ونشوشتو راس العلوش. هنا ماما تغسل في السلق للعصبين، تغسل فيه للعصبين، تغسل مليح مليح. وهذه الدوارة تغسل فيها ماما، نظفتها مليح مليح، اختصاصها هي هذه. وهوني بديت تحضيرات العصبين. وهوني أنا قاعدة نخيط في الكرشة باش نعبيوها بالعصبين. النهار كان حلو مزيان، إن شاء الله ديما ملمومين في الخير، وكان فيه تعب كيما العيد الصغير ما يبدا ما فيهش تعب، أما العيد الكبير هو اللي فيه تعب. هوني هكاكا خيطتها. وباش نبداو نعبيوها بالحشو اللي حضرته ماما، سلق وبصل وبهارات ولحم وكبدة، هكاكا هي تعملها. هذيك نعناع شايح، تقعد تخلط تخلط مليح وكاهو نبداو نعبيو. وصلنا لنهاية ال vlog، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وندعموا القناة باش نكبروا أكثر وتحفزوني أكثر. شكرا.